اسمي سلمى زبير غزالي، جاية من الجزائر، صار لي بدوبنت تقريبا سنتين. أهلا وسهلا فيكم. هذا بيتي كتير صغير، بدي أعرفكم عليه. هاي الصالة اللي بقعد فيها، عندي كنباية وحدة. هذا الدباديب بتوعي. هذا مطبخي، كتير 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 بحب الطبخ، ما بحب حدا يساعدني بالمطبخ. هلا تختي أنا لحالي، بس في معي مستر كيكو، ما تخافوا. كيكو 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 تعال. وهذا كيكو كيكو. هذا بيتي. والله طفولتي عشت بالجزائر، ودخلت لجامعة التجارة بالجزائر. هادو هلا صور أهلي. هاي ماما، هاي أختي، هذا بابا، بابا مع خيي. سامية أعز صديقة لإلي هون بالبلد. يلا هلا بدي آخذكم على مشوار كتير كتير حلو اللي هو ال surfing. Chihuahua. Chihuahua. Chihuahua.